السلامه. Beauté marocaine، واش قرينا بهاد الزين؟ الزين لم جي بكري، ها الزين كاين، ها la taille كاينه، الراجل الله يجيب. البركاني، تحية ليك، تحية ليك. والله انا بركان عمرني ما زرتها، ولكن من خلال هاد الجود والكرم ديالك حبينا بركان. بارك الله فيك السي البركاني. واش كاين؟ وانا كاين هنا. واش بغيتي بالراجل؟ مرحبا سيدي، مرحبا، ورينا، بين لينا الرجوله. الرجولة هي القوامه. دابا انا كيفاش كنعرف الرجوله؟ يعني واخا نكون انا ملايريه وعندي فلوس، الراجل خاصو يصرف عليا باش يبين لي انه راجل مقيد. هذاك هو التعريف ديال الرجوله. ملي قلتها لهم اليوم في الصباح في المحكمه، ما عجبوش الحال. شي نماذج ناضو كيعلقوا عليا في الفيسبوك: اه علاش قلتي ديك الهضره؟ عرفتي والله الا العظيم اليوم راه الموت ديال الضحك في المحكمه. كيتلاقاو العيالات كيسلموا عليا: واش كاينه بن جلول؟ و star star. شنو star؟ والشهره، الشهرة في المحاكم، هذاك الشيء لا يصور لا يصدق. والله الناس كيبغوني من قلبهم، عاد بقولوا كيقولوا لي سكينه. تلقاتني واحد السيدة اليوم، عرفتي خراتني بالضحك. قلت لها: ça va، لاباس؟ اش كديري في محكمة ديال الطلاق؟ قلت لها: اختي راه خرجت لي 20 مليون في ال passe. عرفتي ملي قالت لي خرجت لي 20 مليون في ال passe، عرفتي بغيت نبكي بالدموع. هاد الكلمة ديال ال passe، شكون اللي خرجها؟ شكون اللي زعما طلق هاد الهيت؟ انا بالضحك في تيك توك مع الناس ديال تيك توك، قال كيفاش خرجت لك 70 مليون ديال المتعه؟ بزاف عليك، واش كتبوا لي هاواي؟ واش كذا واش كذا؟ ايوا بدينا كنديروا معاهم ديك العملية الحسابيه بالضحك. عرفتي ولات trend trend في المحاكم، والله العلي العظيم. donc du coup les gens تيتمسكوا معايا، تيتمسحوا معايا، الناس اللي فاهميني صح، ماشي بوزبه اللي تيحاول يفهمك غلط ولا اللي كيحاول يخرج الهضرة ديالك من السياق. قالت لي نصحيني، بغيت نطلق. لا اختي ما كنصحك. بغيتي تطلقي طلقي، غتشدي 70 مليون، 70 مليون غتسالى لك في السيمانة الاولى بحال اللي درت انا. so ما عندك ما ديري فلوس اختي، غير شدي في الزواج ديالك وتشبتي بالطلاق، باش ملي يمشي يقول لك الراجل انا غنطلقك، تمشي عند القاضي يقول له ما بغيتش نطلق، ما بغيتش نطلق، ما بغيتش نطلق. في اخر جلسه، انا راه دوزت 23 جلسه وتنبكي تنقول لهم ما بغيتش نطلق، ما بغيتش نطلق. داكشي باش حنوا عليا وعطوني 70 مليون. فهمتوا؟ اذا عمركم ما تقولوا بغينا نطلقوا. انا اشجع الطلاق، ما تطلقوش. اللي عنده شي راجل تشد فيه، فهمتوا؟ انا نهار اللي طلقني قال لي لحت لك 2 ريال، وحنا ما بغيناش نعاودوا على ال passé composé. المهم ما عليناش. فين عيطوا ليا البينمو؟ بينمو اخويا، ما شفتيش ليا les objectifs de la galerie level 40؟ زعما داخل عندنا هكا لسلام على طعام. وصلت الرساله، وصلت الرساله. اذا تشبتوا بالزواج، عمركم ما ديروا الطلاق بالتراضي. المراة اصلا ما كتبغيش تطلق، المراة اصلا والده الاولاد ما كتبغيش تطلق، ما كتبغيش تهبط في المستوى المعيشي ديالها. بحالي، المراة كتكون يعني بحالي، ما كتقدروش تعبروا على داكشي اللي عبرت عليه انا. عبرت وزدت الحبس، المهم عبرت وساليت، فهمتوا؟ ولكن ان شاء الله دابا ندير مسطرة رد الاعتبار، وباقي ان شاء الله غادي ندير بزاف د الحوايج باش نثبت حسن النية ديالي والبراءه، لان النية ديالي لم تكن ابدا تشهير، كانت فقط التعبير عن يعني واحد الضائقة ماليه اللي توضعت فيها، وضائقه انسانيه وعزله اجتماعية تامة اللي توضعت فيها، اللي بحيث ان كاع داك l'entourage ديالي تقلب عليا وعائلتي ما وقفوش معايا كما ينبغي. ما بقاتش غير تبكي عليا ولا تمشي معايا المحاكم، بقات في الفعل، les actes ما داروش comme ce qu'il fallait faire. ايوا هادشي اللي كاين. donc du coup ربي ان شاء الله دابا ينصرني ودابا يغلبني، وان شاء الله هذا الاستئناف على المتعة مستحق الطلاق يدوز في ظروف عادله. ويا ربي، انا كنهضر بصفة عامه، ما يبقاوش الرجال اللي كيخفيو المداخل ديالهم على الزوجات ديالهم والطليقات ديالهم باش يضروها في مستحقات ديالها في الطلاق وفي النفقه، باش تخرج لها 2 ريال النفقه، باش هي تضطر انها تسمح في الولاد وتخليهم لباهم. هادشي ما بغيناش يبقى يتكرر في المغرب. والله بغينا العيالات فاش يطلقوا يبقاو معززات مكرمات في ديورهم، في بيت الزوجيه، في نفس المستوى المعيشي. انا كيف ما كنقول لكم، الحمد لله انا دوزت كلشي في حياتي، وما بقيتش كنحلم ان تكون عندي اسره وعائلة وولاد وسفريات، لان داكشي دوزتو وتقرعت منه. راه العيالات اللي كيشوفوني هما اللي كيحلموا بداكشي، انا ما بقيتش كنحلم بداكشي حيت داكشي دوزتو، فهمتوني؟ يكفي انكم تشوفوا غير الصور ديالي اللي دوزت انا ولادي والسفريات عبر العالم باسره، باش تعرفوا بانني دوزت العائلة ودوزت الاستقرار ودوزت انني بنيت اسره الى اخره. فدابا ما بقاش كاع داكشي الحلم ديالي. بالعكس، شحال من وحده دابا كتحسدني، كيكون عندها حتى هي زوج وعائلة وكتلقاها حاسداني. Donc du coup non، donc du coup je préfère ne pas. واحد بوزبال سميتو بليدار كي ajouter ني بلا نفس بلا حياة بلا حشمه. هبط ال live، راني م refusé ياك يا ولد تريكت بالنسنس. سير اخويا، اش كت ajouter ني؟ ويلي هذا ما عرفت كيفاش نديرو تنطيرو. سولو فاش دخلت الحبس، قالوا واش كتعرف سكينة بنجلون؟ قال ما عرفتهاش. انا ما عرفتكش، شاد بلا نفس طالع عندي في ال live ولا؟ ويلي ويلي، ها هو كيصيفط ليا invitation. سير دابا ن bloquer ك. ما عرفتش كيفاش comment faire، لانني دابا طالعه في ال live. Alors الفكرة اللي كنت كنعبر عليها هو هاد الناس اللي دابا كيتبعوا اللايفات ديالي، واحد الطبقة وعيالات و d'un certain niveau، عندهم ولادهم وداكشي، ولكن كيبغيو يحاولوا انهم يخرجوا الهضرة ديالي من السياق ديالها. Donc حشومه عليكم، وراه عندكم بناتكم وعندكم ولادكم، والكارما كدور، la roue elle tourne. Donc du coup انا داكشي هاد الحياة دابا وهاد الحياه، شي هاد الحياة ديالي بالمحاكم وبهاد المشاكل وبهاد الشيء اللي عندي، وحاسديني عليها. علاش؟ حيت كنعيش فابور ولا كنتعرض فابور ولا عندي الشهره. يعني انا محسوده محسوده كيف ما درت، ياك ما عندي لا ولاد لا دار لا هذاك، وحاسديني malgré tout. Donc الله يبعد عليا هاد العين. هاد العين انا هي اللي خرجت عليا، هي سببي في هاد المشاكل. وبنادم باقي تابعني واخا عاود حياته، وبنادم باقي تابعني واخا غدرني. هادوك الصحابات اللي كانوا كيقولوا صحاباتي وماشي صحاباتي، والعصابه ديال التيك توك اللي تواصلوا مع صاحبتي soi-disant ديال طنجه ومشاو عند الناس وعند المهندسين تيقول لهم سكينة attention غتزوج بواحد ملايري، هادشي قبل الطلاق، وخرجوا لي لا خدمتي معاه وخرجوا لي لا بزاف د الحاجات. الله ياخذ فيهم الحق. والرسالة اللي بغيت نوصل للرجال: الا كنتو رجال ما تخليوش عائلاتكم يخرجوا لتيك توك مور الطلاق باش انهم يسترزقوا، باش انهم يقولوا عباد الله صيفطوا لي ورده ونمر وسبع. راك نتايا عندك المال ديالك ما يكفي انك تعيشها الى الابد، تشد تقاعد وتربي وليدات. Donc الله يجازيكم بخير، ما يبقاش الحقد يعمي لكم عينيكم. خليو دوك بنات الناس اللي تزوجتوا بهم، راكم ما تزوجتوش بعاهره وخلصتوها بالباس وعطيتوها هذيك 2 فرانك المتعه. راكم تزوجتوا بنات العائلة الكبيرة وتزوجتوا بنات الناس اللي قاريين وكونوا معكم وكبروا معكم اسره، فحافظوا عليهم الله يجازيكم بخير بعد الطلاق. ونهاية اخلاق، حنا ما عندناش نهاية اخلاق في المغرب للاسف، عندنا نهايات في المحاكم وتجرجر وجلابه النمر. Oui دابا انا وحق الله عندي واحد الماراثون ماراثون ماراثون يومي، ما باش نبين هاد الطاقة السلبيه، ولكن ان شاء الله دابا نتغلب على هادشي، دابا نتغلب على هادشي كامل، وتبقى غير تعاود وغير معاوده. وانا دابا راه شاده لكم الستون ونسى معاكم، لان ما عنديش راجل في حياتي. كون كان عندي راجل في حياتي ودعي معايا ان شاء الله ربي يجيب لي الراجل المناسب اللي يستاهلني، باش هكا في الليل au lieu باش نحل live وندوي معاكم نكون مع راجلي مونسه معاه، نتفرج معاه في شي فيلم، ندوز معاه الوقت، ماشي كنحل live كندوي معاكم، حيت انا اصلا ما كندوز الوقت انا بكم كيف ما نتوما كدوزوا الوقت بيا. ولكن كما قالوا لي في المحكمه، قالوا لي هذا المسلسل ديالك سكينة en temps réel، هذا télé-réalité والله، بالمحاكم وب les procès وبالمفوضين القضائيين وبالجلسات وبارقام الدعاوي وبالمذكرات وداك الشيء. هذاك الشيء راه stage الوحش اللي وصلنا ليه في الدعاوي وفي الشكايات اللي ما عمر شي couple ما وصل ليها في المغرب. وبزاف وطلقوا مني، وعباد الله كرهتكم، طلقوا مني. واك واك وما تصنتش الهضرة ديال l'ex ديالي. كان عندي واحد l'ex قلت لك كنتي اول راجل في حياتك، فين جا هاد l'ex؟ فين طلع هذاك؟ قلت l'ex عاد فكرت يا اختي نسيتو واش il existait ولا il existait pas، والله الا نسيتو من القاموس، لان 18 عام وانا مع شخص واحد، كيف نسيت هاد l'ex اللي كان قبل منه هذا؟ بدون ذكر زعما ما نعطيو التفاصيل تبغوا تجروا لي لساني. Mais دابا فاش كنقول ex، ex platonique، ماشي ex consommation mariage، non، حيت انا الحمد لله ماشي داك الشريفة عفيفة ما تنفسدش، وكنت بغيت الفساد كون مشيت ليه زمان، ما نحلش كاع تيك توك، ما نحتاج، فهمتوني؟ Donc بالعكس وليت شخصية عامه، تنمشي تنخرج، بحال دابا البارح تفرجت في الماتش في le Relais de Paris، عرضوا عليا et tout، مشيت معززه مكرمه، جالسة في طبلتي بوحدي، ما جالساش مع الرجال. Ça de un، واحد السيدة شافتني قال كانت مع راجلها ولا مع شكون، حطات لي commentaire، قالت لي انا je t'ai vue، محترمه راسك ومحترمه راسي. وصافي بوزبال، انت ما عرفتش تجيبوا مرتي. خصني ندير لكم حلقه، وليت خصني ندير لكم حلقة وتشوفوا هاد بوزبال اللي كيبقى عاوتاني كتسحب لي انا راني متاحه. واش عباد الله يا بوزبال كتشوفوا المراة مطلقه راها متاحة جنسيا ولا متاحة زعما صافي راه حل الباب لاي واحد؟ ماشي اي واحد. وتكتب لي في التعاليق تي طاكسي اللي جاي يركب. قلت بزاف عليك على اللي جاي يركب، واش تكون عندك القوامة ديال اللي غيركب وبشحال يخلص المتعة وبشحال يخلص النفقة وشحال يخلص اللي يجي يركب. بنات العائلة راه يجيو يركب، mais ça va pas la tête، malade. حيت كاين واحد الفئه، c'est vrai، واحد الفئة اللي عندها العقلية ديال ام شنطه، عندها العقلية ديال غير الجنس، مراة جنسيه. وانا عمري ما قلت في ال live سكينة باغية غير الجنس والفلوس، هذه هضره تحرفات. قلت لكم كارل ماركس قال لكم l'humanité tourne autour de quoi. ما تجوش تحرفوا هضرتي الله يجازيكم وتقولوا قال سكينه. راه عندي كلشي مسجل، لايفاتي مسجله، نمشي معكم بها حتى محكمة لاهاي. عند حتى شي واحد منين يصور، بقاو تحضروني حتى من بعد، تحضروني طيحوني في شي كلمه، تقولوا حكا تشهير تلميح زمير، راه لمحوا عليا حتى طابو بداو sursis. Donc انا بقات فيا الحال، علاش انا ندوي نشد النافذ، بنادم اخر يدوي عليك يعطيوه غير sursis. هذاك الشيء علاش انا باقا كندوي، بقات فيا الحرقة وما يخرجش من الحبس، ولكن ان شاء الله الحقيقة ديالي غتبان. صافي، ça bug واقيلا، connexion راه ما عنديش. عقلهم موسخ، oui امال، exactement. Donc الاغلبية ديال نجمه 6 وداكشي اللي تيعلقوا ليا في الفيسبوك العقل خامج، تيقول لي ام شنطه، تنقول له وقيلا اختك، ولا تيكتبوا لي سكينة بشحال ال passe. راه انا ضحكت معاكم، تمرقنت معاهم، كيصحابهم راني كنطلع بال passe. ويلي واش نجيب راسي شي سيده تسموا عليا مدام كبيده؟ Non، ça va pas la tête، n'importe quoi. هاي هاي، en plus انا واحد السيدة عاوتاني انا معيافه وكنتشرط، هذا هو الغلط ديالي، matérialiste، كنتشرط، ماشي اي واحد. ديكشي علاش واقيلا غنبقى بوحدي. قالوها لي العديان ديالي، يقولوا انت لا تسالي حياتك بوحدك لانك انت عندك تطلعات متطلبات، غتسالي بوحدك، ما كتقبليش باي واحد. فعلا والله، vaut mieux être seul que mal accompagné. هادشي هذا هو الشعار ديالي في الحياه، ما تقبلش باي واحد. انا واش عندي واحد في التعليق كنيتو صمصم، هو قال لي اختي سكينة انا نتزوج بك، والله تنكريك في المدينة الخضراء تيك الدار ونتزوج بك. قلت له اخويا ابعد مني، انت دابا كنيتك صمصم، ايوا غنطيحو ال niveau اصاحبي، واش بغيت تشفي فيا العديان على ديك الكنية؟ ما نقدرش نديك اخويا، بالجنون يبقاو يعيطوا ليا مدام صمصم. اخويا يكفي بركة بالجنون، بهدلناها ما يكفي زيدو نبهدلوها بصمصم، لا ما يمكنش اخويا، لا ما نفسي كرامتي لا تسمحوا لي. السميح والله الا عرفتي وعجبتيني وبغيتي تشري لي الدار وكل شيء، والله الا ضيعتك، ضيعت فرصة من ذهب الاخوان. ايوا على هادي يلاه ارشقوا على هادي، لا لا، هاد النوطه صيفطوا عليها شي طاقة ايجابيه. مدام صمصم، قال لي وصمصم اسم على مسمى تدل على الرجولة الفحوله. قلت له والله يا خويا ما كرهناك، ولكن شوف كوني كانت شي جنسية اخرى نقولوا ندوزو بجغيمه الماء، ولكن في المغرب عنصريين ولاد الحرام، يقول لك ويلي ام بن جلون، شوف هبطت ال niveau، تزوجات بواحد سميتو صمصم، فهمتي؟ ما قديتش، انا بقيت بوحدي célibataire. عاوتاني حليت ال live اليوم، ما كنت غنتزوج اليوم الصراحه، رزقي انا ضيعتو بين يديا. ايوا صمصم بنقب كيضحكوا، والله حتى كضحكوا معايا حتى نتوما. اجي نتزوجو اسكينه، مرحبا، رجي تزوج، عندك القوامه. شوف راه اللي يدخل على الزواج متبقاوش تقولوا 50 50 50 50، يقولوها غير وحدين بجوج باقيين صغار عاد بداو في الحياة بجوج، واخا، ولكن ملي كتكون كبرتي في l'âge والسيدة كبيرة حتى هي في l'âge، ما كاينش اخويا 50 50. وانا علينا نكمل 40 عام، عندي 38، شرفت، ما غنمكنش نبدا معاك à zéro. بدينا في ال départ مع zéro، بقى كل ساعة نعاودو à zéro، ما يمكنش. بين موش تبقى داخل خارج علينا. يلا دير لينا شي objectif نحتفلوا بيك، نطلعوا الطاقة الايجابيه. المنتخب ربح وانت ما بغيتيش تحتفل بينا. ويلي level 40 واحد عندنا كيتسارى هنايا وما كاينش المستوى في هاد ال live ولا هادشي كا. لا ما كنديرش انايا، صافي، لا صافي. Personne peut te marier car tu es très connu en TikTok. ايوا justement سوفي immobilier، اختي غير قادي فرنساويه ديالك. لا وحنا ما بغيناش هاد personne، حنا بغينا شي واحد اللي تيق في راسو، اللي باغي m'assumer وحده عندها في تيك توك، حيت انا j'assume que je sois l'influenceuse numéro 1 في المغرب اللي عندها تيك توك وانستغرام. عندي وجهين لعملة واحدة، كندير تيك توك، كندير الضحك، نلعب، نشط، وكندير الانستغرام كنطلع المشاهدات. Donc j'assume pleinement ce que je fais. يعني خصني شي راجل qui assume vraiment هاد la personnalité de سكينة بن جلون qui sort de l'ordinaire، اللي كتخلق الجدل. اما petite personnalité اللي ما غيقبلنيش كيف ما انا، راه ما عندي ما ندير بها، ما غنشوفوش اصلا راجل في عينيا. راجل هو انك تشوف انه il te protège، انه يصرف عليك، انه يقد بيك، واخا نكون انا مليريه، OK، غتحس به بانه هو il t'apporte شي حاجة في حياتك comme et par la suite انا je lui apporterai beaucoup de choses في حياته، لان خصو يشوف هاد ال social media بحال investissement، يشوفوا بحال مصدر power pour l'avenir، يشوفوا بحال un placement pour les projets immobiliers الا كانوا عنده. انت دابا سوفي immobilier، راك خدامه في l'immobilier، ما كرهتيش تكون عندك شي وحده بحال سكينة بن جلون كدير لك la promotion ديال l'immobilier اللي كتبيعي. تخيلي تكوني كتبيعي les appartements ونجي انا نبقى ندير لك ليهم الاشهار في اللايفات ونهضر عليهم ونبينهم ونوري للناس، هانتوما شوفوا وديروا، غيولي عندك un retour sur investissement، يولي عندك un غتولي تحققي ارباح في la vie réelle grâce ديك الشهرة اللي انا je vais te donner في ال live ديالي. شوفي ال live ديالي دابا، انا مابقيتش كن sponsoriser ال live، ها هو انا حليتو 2200 واحد instantané، c'est pas donné à n'importe qui. Donc اختي، هذا الراجل اللي ما غيبغيش يتزوج بيا حيت انا très connue في تيك توك، راه ما عندي ما ندير به. كما قالت لينا عزيزه طلعت معايا، خاصني شي راجل بعدا يكون sagittaire و il s'en fout ديال il est gêné par الشهره. راه 99% ديال المغاربة ils sont gênés par الشهره، parce que ما تايقينش في راسهم، ما تايقينش في المؤهلات ديالهم. ولكن بحال باغا تمشي للميريكان تقول لي كيم كارداشيان، كيقول شنو تدير les réseaux sociaux، s'en fout، s'en tape، ورجال هكا غوغو، ها شكون اللي يتقرب ليها. Donc هنا في المغرب عندنا la mentalité شوية inverse malheureusement، و اغلبية الذكور اللي كاينين sur le marché ما تايقينش في راسهم وما غيقدروش ياسوسيو l'image ديالهم مع شي وحده بحالي انا، غيخافوا من الانتقادات. Alors هذاك اللي غيخاف من الانتقادات راه اصلا انا ما غنتفاهمش معاه، غادي يجيني محدود في التفكير، غادي يجيني مكلخ، غادي يجيني pas du tout intelligent. حيت خاصكم تعرفوا بانني انا واحد الشخصية بحال جايكم 2036، راه فسرتها لنا عزيزه، جايكم المستقبل، يعني عندي رؤية على المستقبل. الناس les gens qui vont réussir في المستقبل و qui vont avoir de l'argent في المستقبل هما الناس اللي عندهم une présence médiatique، هما الناس اللي عندهم un nom. Donc كيفاش انا هذا الراجل ما غيبغينيش حيت انا عندي une présence médiatique؟ انا لا بالعكس. ميرسي راجنا، ميرسي راجنا. فهمتوا؟ Une femme infidèle n'a pas de chance. Je ne suis pas infidèle et je n'ai jamais été infidèle. J'ai toujours été fidèle. وانا je suis pas حيت la femme infidèle وطيح في une situation بحال هكا، مطلقه pendant 2 ans، معلقه، مزوجه، مطلقه، وحاضره مفوض القضائي اللي تمشي هكا ولا هكا ويدخلها خيانة زوجيه، ما كانش غتصبر 3 شهور في الحبس، ما كانش تصبر. دابا حبس مدني، ما كاين لا راجل لا والو. Une femme infidèle كتخون، كتبغي تمشي تكون تبيع لحمه. Donc c'est pas du tout moi. بالعكس، انا باردة السوق، ما عنديش داك الهاجس اللي هو ما كانش الراجل راه ما غانيش عايشه مكتفه، عندي اكتفاء ذاتي، ثقة في النفس، الثقة في النفس عندي عاليه. Mais il ne faut plus jamais faire confiance à qui que ce soit, surtout pas un homme. لا، la confiance, أنا ما بقيتش كنديرها دابا justement. هادي 2026 c'est une année karmique pour moi où je ne fais plus confiance à personne, mais vraiment personne. Et الناس ils tombent devant moi بحال des pions. Et c'est une année où je découvre الحقائق. ربي تيجيب لي الحقيقة حتى لعندي وتنفهم. ميرسي راجنا الحبيبه. وفهمت شي حقائق وقعوا لي في حياتي، وفهمت حياتي علاش كانت كدور قبل، وشكون كان كيبغيني بصدق، وشكون كان غير طامع فيا، وشكون كان غير الحاسي الكابا اللي كانوا دايرين بيا، حيت كانت عندي ديك المكانة الاجتماعيه، كانت عندي ديك مدام سكينة بن جلون اللي مكونة اسره وعندها 4 enfants ومهندسه ودكتوره وكذا وكذا وكذا. كانوا الناس متقربين ليا لانهم ما وصلوش داكشي اللي كنت وصلت له انا، وكانوا حاسديني حاسديني. راه vraiment بنادم يحسدك على الزين ديالك، يحسدك على فمك، على سنانك مستفين، على منخارك مقاد، ويضرب معاك يقول لك علاش انت عندك ربي عطاك وانا ربي ما عطانيش. وراه هادشي هو اللي كنقول لكم انا la théorie ديال الحبس، حيت الانسان فاش انا ملي دخلت الحبس عاد وليت فهمت هادشي هذا. بنادم ما كيتعرفو ما كيعرفك ويحسدك على الضحكه. اذا dans la vie réelle ça existe، واخا تشوفها راهي صاحبتك وكتبغيك وكتضحك لك في وجهك، وهي راه من التحت لتحت على قوة الله اكبر، راه ما كرهاتش تشوفك اسفل السفينه، ما كرهاتش تشوفك في الحبس، وما كرهاتش تحيد لك زوال النعمه. وانا هاد الكره وهاد الخبث عمره ما كان فيا. داكشي علاش ربي عاطيني، وداكشي علاش ربي مازال عطاني. يعني ربي دابا حيد لي كلشي، حيد لي الاسره، حيد لي الاولاد، حيد لي الدار، حيد لي الاستقرار، حيد لي فلوس، ولكن اختبر امتحني. وملي حيد لي هادشي كامل ما طحتش. باش عوضني؟ عوضني بحب الناس، عوضني بهاد الشهرة اللي حيت هاد الشهرة بحال قلتو جات ولا compensé هاد الخمسة د الحاجات اللي مشاو لي من حياتي، وبقى عندي ميزان في حياتي équilibre. راه vraiment داكشي اللي وقع لي انا وقع مرة اخرى تنتحر، mais الحمد لله والشكر لله. وراه انتحر وانتحرت واحد المؤثرة مصرية وبزاف، mais الحمد لله عرفتي وحق الله. وتشوفوا حب الناس، ما كيعرفوني ما كيعرفوني، بنشلات بنشلون ويوقفوني ويبوسوني في الشانطي. كتقول لي اختي بغيت غير نبوسك غير نسلم عليك، وحق الله. كتقول لي شجاعة و vraiment tu as fait ce que الرجال ما قدروش يديروا. الحمد لله، الحمد لله، هذا ابتلاء من عند الله ولا قلت الله اكبر، انا متقبلاه و je suis sûre et certaine ربي مازال يعوضني، باقي يجيب لي الراجل اللي يستاهلني، وباقي كلشي بخير. يكفي ان صورتي باقا الحمد لله مزيانه وربي كيزيني في وجهي، ما غادا غير كنزيان، بالعكس، au contraire، واخا كنشرف je me bonifie avec le temps، هادي من فضل ربي. وهادشي علاش حاسديني الباكار، ماشي الناس اللي كيشوفوك بقلب سليم، الناس اللي كيشوفوك بقلب ديال الحقد. Mais كيما قلت لكم، كيما فسرت لينا عزيزه اللي كاين neurologue وكطلع معايا في لايفات، الا شفتوها قول لها طلع. هاد العام 2026 pour مرأة دلويه بحالي انا c'est عام ديال الكارما، باش كتعرف الحقائق ديالك كاملة وحياتك، حيت انا كنت مقدمه في الحياه، كذبش عليكم. ما كانش عندي هاد النظرة الثاقبه وهاد بعد النظر ونسكاني بنادم ونقراه. راه تا دخلت الحبس راه عاد ولات عندي هاد la lecture، هاد السكانير. ما كانش عندي سكانير في حياتي، كانوا الناس بالنسبة لي سواسيه، وكلشي كيبغي لي الخير، وكاين اللي كيضحك لي في وجهي، كنت بحال امي سذاجه. ولكن علمتني الحياة وتقرصت وقريت، وليت بنادم نقراه من عينيه. ميرسي راجل. et donc فاش وقع لي هادشي، ملي دخلت الحبس وتشديت خرجت، putain بديت كنعرف الحقائق. ولاو الحقائق كيجيو عندي كيتجاراو، اللي كيصيفط ليا par email تيقول لي فلان شد عليك الفلوس، فلانه شدات عليك الفلوس، كدا طران في ظهرك، اش داروا فيك، فلان هاش قال فيك. مشاو قالوا لواحد الرئيس ديال الهيئة راه فلانه غتزوج بواحد الملياردير، والاخر خاف على راسو، ناضو يحفروا ليا، وها علاش ديك الخدمة مبقيتيش فيها، وعلاش كذا وعلاش كذا. وليت عرفتي شنو، اكتشفت الحقائق كلها، وكنقول باز، كنقول واو حتى لهاد الدرجه. وتنكتشف بنادم كيفاش كان كيخطط ليا وكيحفر ليا من 2016، كيفاش بنادم كيبقى يحفر ليك، كيفاش كيتلاعب باش يخبيو الفلوس، باش انا ما نصور حتى ريال، كيفاش قلبوا عليك ولادك، كيفاش هادي كيفاش هادي. الفيلم ديال سكينة بن جلون، اقسم بالله ما كنقدرش نقول كلشي لان كاين تشهير، ما كنت كنقدر نعاود كلشي. اش بقاو دايرين فيها؟ غتكملوش وانت حتغمض عينيك، اقسم بالله زد راسكم يوقف. mais الحمد لله كنحاول ن analyser ونفسر وكنكتب. ملي كنكتب داكشي تندخل الذكاء الاصطناعي ChatGPT الدائم الرسمي، كيبقى يحلل ليا، كنقول له فلان قال فلان، اذا هادي اذا هادي اذا هادي. هذاك هو بحال ال conseiller ديالك psychologique. et aussi j'ai psychologue ديالي اللي متبعني، كنعاود ليه كلشي. détective privé هادشي هو براسو بقى يدير فيا. ne me dis pas فلانه قالت فيك هاد الهضرة، وفلانه دارت لك هادي، وهاديك فلانه اللي كنت صاحبتك بعد الماتش، وهاديك اويلي الو. بنادم كيتسخلع. ولكن باقي شوف الحقيقة ديالي باقي غادي تبان، وباقي غناخذها في المحاكم، وباقي غندير رد الاعتبار ان شاء الله، وباقي كلشي قريب عند الله سبحانه وتعالى. باقي ربي يجيب ليا الراجل اللي يستاهلني، راجل ماشي ذكر، رجل اللي يحطني فوق راسو واللي يعوضني واللي يشري ليا ال sac Chanel وال sac Dior و Hermès و tout ce dont je rêve. باقي الخير القدام، واخا شارفه واخا مهمة واخا اللي بغيتو، حيت الله يعطيني زهر الخيبات. mais parce que c'est possible، tout est possible عند الله سبحانه وتعالى، لان اني ما دايرة والو. واحد قال لي كتقولي الله وانت كتضلي تبرجي وتعراي، قلت له انا ما كنت، انا ماشي تبرج هذاك، انا عادي كنمشي بالمايو في la piscine وتنصور وكنحطها كيف ما كنت كنحطها قبل. غير قبل كنت كنحط الصورة كيشوفوها جوج الناس، دابا كيشوفها العالم، كيشوفوها 80,000 واحد ولا 100,000 واحد. ça veut pas dire راني كنقول للرجال اجيو كنراقي. كيصيفط لي شي واحد شي message bloque sur place. صحابكم انا عندي الكانا ولا باقي الراس عندي شي واحد مازال. دابا انا م concentrée objectif واحد، المحاكم ديالي نفري معاهم. et cette fois-ci اقسم بالله العلي العظيم عليا وعلى اعدائي، هاد المرة هادي ما غنسمحش، وهاد المرة هادي مبقيتش نخاف من الحبس. دوزنا الدهشة والدهشره د الحبس، حي النساء صافي حفظنا، وحفظنا القوالب وحفظنا ال système وحفظنا كلشي. اللي باقي يهددني في الحبس باش انا نعطي الثروة ديالي ولا نعطي فلوسي، نمشيو انا وياك اخويا نهاوطو بجوج، ما عندناش الاشكال. شوفوا نتوما واش تقدوا عليه رجال، والله ما يقدوا على الحبس، ولكن ربي معايا ان شاء الله، ربي غينصرني على القوم الظالمين. يلا الاخوان، انا كنبقى نعاود لكم وانتم حالين فيا فمكم، ولا صيفطوا قلوب الاشتراك و les objectifs ديال ال live وما تخليوناش نشدوا هذا ال live. يلا الطاقة الايجابية اليوم اخر نهار في جوان، اليوم داخل المشتري مع الاسد، خاصناش اسد. يلا الطاقة الايجابيه. واش واحد الكلب قال لك toujours tes problèmes؟ eh ben sors de mon live espèce de connard. on parle pas des problèmes، nous on parle ديال العبرة من الحياه. الناس كيتعلموا من التجربة ديالي ومن la résilience ديالي ومن الطاقة الاستيعابيه ديالي و comment je gère mes problèmes. espèce de salopard، le prochain commentaire je te bloque. دين باباك هذا داخل عندي ال live. ويلي زوين هادشي. داعم الحمير، نوض اخويا دعمو. Tu prends des médicaments، je n'en prends pas. الله يجعلك تاخدهم انت ان شاء الله. يدوك شي سبيطار 36 ما تلقاو حتى فين يبيتوك. مريض مع راسك. اللي سبني نسبو في اللايفات، سبيتيني نسبك، هادشي اللي تعلمت معوكاش. ما بقاش ديك سكينة كيليميني، ويلي كي وليت. بنادم الصحاب يطلع لك يركب فوق منك، زوينة هادي. يلا prochain commentaire je te bloque. Salopard كي داير. يلا الاخوان، ميرسي عزيزه. يلا اختي عزيزه اجي تطلعي معنا، تطلعي لنا الطاقة الايجابية. واه هذا ماذا قالك؟ Toujours tes problèmes. داخل عندي، لاش داخل؟ خلي كنعاودو على comment je fais pour me sortir de هاد les problèmes. والله ما تقدت انا الربع ديال mes problèmes انا تجريهم. نهار واحد في المحكمة الا قديتي عليه نسميك راجل، انا نعطيك الشهادة العليا، الدبلوم نعطيه لك، وبلا محامي بلا جوج وقاده بشغلي. زوينة هادي، رجال اخر الزمن. ترى سير سير لا نجمع معاك بشي نص. ابا ويلي هادي، الله يغلبك على هادي. امين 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 امين. T'as que ça dans la bouche, le mot problème. Eh ben, un problème en moi, je te bloque, espèce de salopard.